شحال ليق من عام خدمة في بلادك باش تجيب هذا المرسيدس GLC 300 D؟ وراهي للبيع، année 2024، راهي ماشية 25 الف كيلومتر. واللي راه intéressé باه يشريها يتواصل معنا في هذا ال numéro اللي راهم affiché هنا. غادي نحسبوا بمتوسط الاجور تاع كل بلاد. Bon، هاد السيارة ما يشريهاش واحد يكون متوسط الدخل. نبدو بالجزائر bien sûr. متوسط الاجور عندنا 5 ملايين سنتيم، اللي هي 50 الف دينار جزائري. ماناش نقولوا الحد الادنى للاجور parce que ماشي كيف كيف. هاد السيارة القيمة تاعها مليار و850 مليون، كي نقسموها على 5 ملايين طيح لنا 370 شهر، واللي هي 30 سنه. بصح مولاها شراها في عام، سما زير روحك ونتخدم. نروحوا لخوتنا التوانسه، متوسط الاجور عندهم 6 ملايين، سما تقعد 25 سنة باش تجيب هاد السياره. ونروحوا لخوتنا المغاربه، تقعد بالتقريب 27 سنه. نخرجوا من افريقيا ونروحوا لدول الخليج. في الامارات والسعودية عندهم تقريبا نفس متوسط الاجور، وتقعد 4 سنين باش تجيبها. في سلطنة عمان تقعد 3 سنين، وفي الكويت تقعد عامين ونص. ونكملوها بدول اوروبا، في المانيا تجيبها في عامين. واخيرا نكملوها بسويسرا اللي عندها اعلى متوسط الاجور في العالم، وتقعد عام و6 اشهر باش تجيبها. هيا خرج دراهمك وروح نبيع لك هذا ال magnifique مرسيدس GLC 300 D full option. Donc اللي راه intéressé باش يشريها يتواصل معنا في هذا الرقم اللي affiché هنا.